عن وضعية مركز الأنكولوجيا بالحسيمة، تفضلوا السيد النائب المحترم، تفضلوا. شكرا السيد الرئيس، السيد الوزير، سؤالنا اليوم حول المركز الجهوي للأنكولوجيا بالحسيمة. شكرا السيد النائب، السيد الوزير تفضلوا عقبوا على الأنكولوجيا بالحسيمة ربما تكون ما سمعتيش. شكرا السيد النائب المحترم، فهاد المركز هذا تيعرف اختلالات تيعرف مشاكل كنا تناقشنا فيهم أنا وياك، ولكن تنظن تدريجيا فيما يخص كاين وحدة تقنية للعلاج الإشعاعي، كاين وحدة لاستشفاء طاقتها الإيوائية 32 سرير، كاين وحدة لعلاجات متنقلة وكاين 4 القاعات للفحوص الخارجية بالإضافة للمستشفى النهاري. اللي يمكن لي نقول إلى حدود اليوم كاين 14 طبيب جميع التخصصات الطب العام، العلاج بالأشعة، طب التخدير والإنعاش، 4 ديال أطباء العلاج الكيمائي، كاين التشريح الدقيق l'ANAPATH وكاين حوالي 15 إطار شبه طبي. فأنا هاد الصباح ملي شفت السؤال ديالكم اتصلت بالمدير واتصل بالمدير الجهوي وضع ليا فتى ليا بعض المشاكل وأعدكم أنه غنحلها عما قريب إن شاء الله. شكرا السيد الوزير، إيلا اسمحتو الإخوان، إيلا اسمحتو السادة النواب، السيد الرئيس، السادة النواب، إيلا اسمحتو السيد الرئيس، كاين رئيس واحد في المجلس. تفضلوا تعقبوا الفريق الاشتراكي، تفضلوا السيد الوزير تفضلوا. شكرا. إيلا اسمحتي عفاك اللي دار الموسيقى الله يجازيكم بخير، التليفون ولا شي. هذا راه مجلس النواب. شكرا، تفضل السيد النائب المحترم عقبوا. السيد الرئيس، السيد الرئيس، السادة النواب الله يجازيكم بخير راه السيد النائب غادي يعقب، السيد النائب. شكرا السيد الوزير، فرغم هاد الشروط المتوفرة اللي انتما ذكرتوها كيبقى المركز ما كيقدمش الخدمات الصحية اللازمة، واليوم المركز شبه فارغ لأن المرضى كيضطروا باش ينتقلوا للأماكن البعيدة للبحث عن العلاج والرحمة، وهاد الشي لسبب وحيد هو غياب جهاز la radiothérapie 3D اللي هو عندو اللي هو أساسي وعندو واحد الدور مهم في علاج الأورام السرطانية، وبالتالي ما يمكنش نتكلموا على المركز، مركز الأنكولوجيا أو مركز الاستشفاء للأمراض السرطانية بدون ما يكون هاد الجهاز. السيد الوزير، هو ضروري خصها ديري لأن بدون راديو إذن شكرا السيد النائب، كاين شي. التجهيزات عما قريب أنه غيتحل. فيما يخص الحسيمة، أنا اللي بغيت غير باش نذكرك، هاد l'appareil اللي تدوي عليه هو سكانير، ملي تدوي هو السكانير، خص دابا السكانير كاين في الحسيمة بعد تدخلكم، تدخل النواب وتدخل ديال الوزارة يالله جبنا سكانير، ما سالينا ما تنفسناش بغيتو سكانير آخر، تستاهلوا كل خير ربما كاع ثلاثة، ولكن دابا خليونا غير نتفاكو مع الأول، دابا 3. شكرا السيد الوزير.